مبروك سلمى، نتي الاولى في القسم. شكرا أستاذ. انا متاكد عندك مستقبل كبير، ما تضيعوش. واش غادي تكمل القراية في المدينة ولا تبقى هنا؟ ما عارفاش. فين وصلت سلمى في القراية؟ واش باقا مدايره مزيانه، ولكن الله يجيب التيسير، الحالة ما بقاتش كتبشر بخير. عندي ليك خبر زوين، جبت الاولى في القسم. الله يفرحك بنتي، ديما رافع علينا راسنا. ان شاء الله نكمل قرايتي ونولي شي حاجة كبيرة ونعاونكم كاملين. شوف شوف، راه تزادت عليه الحالة. ديك الساعة عرفت بلي الفرحة ديالي كانت قصيرة، وبلي النقطة اللي جبت في المدرسة ما غتنفعني بوالو قدام الوجع اللي شفت في عينين بابا. سيري بنتي لبيتك دابا شوية ونجي نهضر معاك، كاين شي هضره ما كتاجلش. سلمى، واش نقدر نهضر معاك شوية؟ مالو بابا اليوم؟ الحالة ديالو ماشي عادية. ماما، حتى انا كنت باغا نسولك شنو واقع. سلمى، داكشي اللي كنت غادي نقول لك قبل. شنو هو؟ الحالة ديال باك تزادت، والطبيب قال خاصو دواء علاج وماشي ساهله. والفلوس؟ ما بقاش عندنا منين، لا خدمة لا والو. ولكن غادي نلقاو شي حل، خاصنا غير نصبروا. سلمى، الحل راه قدامنا ولكن صعيب. شنو الحل؟ شنو الحل؟ خاص شي واحد يوقف القراية ويخدم باش ننقذو باك. ماما، شكون؟ سلمى، نجحتي فايزر، صح؟ نجحت ماما، نجحت. مالك ما فرحتيش؟ خاصنا نختاروها، اما القراية ولا الدار. واش غادي نختار القراية ولا الدار؟ الا بغيتو تعرفوا شنو غادي نختار وشنو غادي يوقع من بعد، ديروا like و abonner باش توصلكم باقي القصة. شنو كتقولي؟ القراية كتحتاج مصاريف وباك مريض، والدار خاصها اللي يوقف فيها. يعني الحلم ديالي نساه؟ من صغري وانا كنحلم بهذا النهار، علاش دابا؟ ماما، الا كملت قرايتي نقدر نعاونكم من بعد. دابا خاصنا اللي يعاون، ماشي من بعد. ولكن هذه حياتي. وحياتنا حتى هي مهمة يا بنتي. فين غدا؟ غادي نمشي نكمل قرايتي. وكتخلي دارك؟ الا خليت الحلم غادي نضيع انا. واش نختار الحلم ولا الدار؟ قولوا لي فال comment. اللي جاي غادي يصدمكم. ماشي سهل، ولكن خاصني ندير هذا القرار. سمحوا لي. أشرف، أشرف، سلمى جاي. ماما، شنو ندير دابا؟ بابا. علاش خرجتي؟ كنت بغيت نكمل قرايتي. سمعي مزيان، قرايتك اهم من اي حاجة. شنو؟ بنتي خاصها تقرا، ماشي تضيع حياتها بحالي. ولكن بابا، الدار. الله كبير. سمح لي يا بنتي. هاد المرة ماشي هروب، هاد المرة بداية. واش فعلا نقدر نكمل الطريق ولا الحياة غادي توقفني مرة أخرى؟ قولوا لي رأيكم، حيت اللي جاي ماشي ساهل. الله يسهل عليك بنتي. غادي نرجع ونفرحكم، وعد مني. هادشي كامل وأنا بوحدي؟ الثمن 1000 درهم في الشهر. 1500؟ نعم، هذا هو السعر. ما غاديش يكفيو حتى أسبوع. سلمى، باباك تعيا بزاف اليوم. شنو؟ الدواء سالا وما عندناش باش نشريوه. بنتي، واش كتقلب على خدمة؟ آه. كاين خدمة في واحد الكوفي، ولكن خاصك تخدمي حتى الليل. القراية بوحدها ما تكفيش، خاصني نصبر. تقدري تبداي اليوم؟ آه. سرعي شوية. هادشي ماشي ساهله. واش نقدر نكمل هاد الطريق ولا غادي نخسر كلشي؟ قولوا لي رايكم، حيت اللي جاي غادي يكون اصعب بزاف. ماما، شنو وقع؟ باباك طاح وخديناه للسبيطار. شنو؟ عافاك وقف، خصني نمشي للسبيطار. حتى المصروف ما كافيشه. ها هو الثمن. شكون من العائلة؟ انا بنته. الحالة ديالو خطيرة، خاصو عملية عاجله. والثمن؟ خاصها مبلغ كبير. فين غادي نجيب هاد الفلوس؟ الو، محتاجه نخدم اكثر، اي حاجة غير نعاون بابا. كاين حل ولكن ماشي سهل. الا بغيتي الفلوس بسرعة خاصك تقبلي شروط. شنو هي؟ هادشي مستحيل. اما هاد الفرصة ولا باباك. عطوني اختيار. ما فيه حتى طريق صحيح. الا بغيتي تعرف شنو غادي ندير، دير like و abonner، حيت اللي جاي غادي يكون اخطر قرار في حياتي. كاين واحد الخدمة كتجيب فلوس بالزربه، ولكن ماشي اي واحد يقدر يديرها. اما تقبلي العرض ولا باباك الله يسهل عليه. شنو بالضبط خاصني ندير؟ خاصك تبقاي حتى الليل وتخدمي مع ناس مهمين. هادشي ماشي ديالي. وشنو وصل لهاد الدرجه؟ خاص العملية بسرعة. ماما، سنبك فاق وباغي يهضر معاك. صح بابا؟ سلمى، سمعت بلي كتعذبي باش تعاوني. غير بغيتك تبقى بخير. اسمعي لي مزيان، ما نرضاش تشوفي حياتك كتضيع على قبلي. ولكن بابا. الا خاصني نموت، نموت وانا مرتاح، ولكن انت خاصك تعيشي وتحققي حلمك. كلامك هو الكبير بابا، انا عمري ما نبيع راسي مهما وقع. واش قررتي؟ اه، والجواب هو لا. اذن وجدي راسك للعواقب. قلت لا، ولكن ما عرفتش الثمن ديال هذا القرار. الا بغيتي تعرف شنو غادي يوقع، دير like و abonner، حيت النهاية غادي تصدمك. فوق بغيت نخدم. قلتي لا، اذا ما بقات حتى خدمة هنا. سلمى، الطبيب قال خاص العملية دابا. وشحال؟ مبلغ كبير ما نقدرش عليه. الو سلمى، سمعت بقصتك. درنا واحد حمله في السوشيال ميديا. حمله، الناس بداو كيساهموا، كل واحد بشويه. كيفاش دازت؟ نجحت العمليه، الحمد لله. كنت عارف بنتي قوية. كل شي بفضلك بابا. تعلمت حاجة وحدة، ما كاين حتى مشكل بلا حل، وما كاين حتى حلم خاصك تبيعي راسك عليه الا صبرتي وغامرتي بطريقة صحيحه غادي توصل. واش عجبتكم القصه؟ الا بغيتي قصص بحال هادي، دير like و abonner.